هذه الأزمة اللي احنا عايشين فيها. ماذا تعني بأزمة قيادة لا مصداقية لها سيدي؟ مالا وقت اللي شكون اللي ما عندوش مصداقية اليوم؟ وقت اللي واحد مسؤول مثلا في الأعلى مسؤول، أعلى مسؤولية. وشكرا على هذا الحضور، وعذرا على هذه الدعوة في يوم من أيام رمضان العظيم، يوم الصيام والبركة، ولكن لم يكن لي خيار في الحقيقة، لأن كثرت قال والقيل والتشكيك في أداء الحكومة والشتائم والتطاول على رجال الدولة. شكون اللي في تونس في أعلى مسؤولية اليوم؟ راشد الغنوشي وغيره تاع النهضة، وقت اللي يعطي أرقام مش صحيحة وخليوا الناس معناها متشوشة. شنو هي الأرقام اللي مش صحيحة متعلقة بماذا؟ مثلا بالنمو. الرقم اللي خرجوه نتاع النمو مش صحيح. مش صحيح، لا تأويله مش صحيح. وقت اللي واحد يجي يقول، وقالها هو، أنا النمو تاعنا 3.3%، مش كيف اللي خلاه لك السيد اللي مشى، خاطر كل شيء ما ثماش خرافة بنسبة السلطان، تعرف هذه خلانا أقل ب2، ولهذا نحن عملنا نمو ب5. كيف ما وقت الواحد علمونا في المكتب احنا وقت اللي كنا صغار، يقول المعلم ثم واحد عنده 3 كباش و4 بقرات وحصان، قداش يجيو؟ قال له يجيو 8 كباش. قال له لا، يجيو 3 كباش و3 بقرات وحصان، ما يجمعوش مع بعض. إذا كان يجمع هو بالطريقة هذه هذاك أما مش فاهم، ما نقولش على السنية، هذول مش فاهم، واللي أعطاه الأخبار مش صحيحة، وغيره وغيره وغيره. أنا يومين ولا 3 نظنوا ما نعرفش أنا التلفزة بتاعكم ولا نسمع ولا واحد زاد وزير، ما أدراك من وزير، في وزير كبير، مش الوزير الأول، لا وزير كبير. أنا زاد كيف عمل نفس احنا جينا شقينا عندنا 700,000 بطل، بما فيهم وقت جينا فيهم 170,000 حاملين شهادة، ونلقاو النمو تاع تونس اللي هو مكاننا من التشغيل يعني صفر، وتبين بعد الحسابات ولا أقل 3. شو يعني؟ يعني النمو تاعنا ما ينجمش يعمل لنا يوم واحد شغل. وفي الحقيقة لو كنا في حالة طبيعية البلاد متاعنا والاقتصاد متاعنا ما ينجمش يشغل أكثر من 25,000 حاملين شهادة.